بسم الله الرحمن الرحیم اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبيك نبي الرحمة محمد صلى الله عليه وسلم يا أبا القاسم يا رسول الله يا إمام الرحمة يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك وقدمناك بین یدیک. چقدر قشنگ دستتو بالا بیار. یا وجیها آی خیر ببینی اشبه ما میبینه دستتو با یا وجیها یا ابوالحسن یا امیر المؤمنین یا علی ابن یا حجت الله علی خلقه یا سیدنا و مولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك وقدمناك بين يدي حاجاتنا آی خیر بگیر یا وجیها اشمالنا یا فاطمة الزهراء یا بنت محمد یا قرة عین الرسول یا سیدتنا ومولاتنا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا. ببین خدا دستاتونو یا وجیهتا از جانت بگو اشفعی لنا یا وجیهتا اشفعی لنا یا ابا محمد یا حسن ابن علی أيها المجتبى يا ابن رسول يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك وقدمناك حاجاتنا يا وجيها صدات به عرش برسه.
ابن علي أيها الشهيد يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها زن و مرد کربلا تو بین الحرمین صدات برسه به حرم ارواح یا وجیه آی خیر ببینیم یا ابوالحسن یا علی ابن الحسین یا زین العابدین یا ابن رسول الله یا حجة الله علی خلقه یا سیدنا و مولانا انا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا مجيئا صدای همه یا مجیئا يا أبا جعفر يا محمد بن علي أيها الباقر يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا مجيئا خجالت نکش در خون خدا دست در چقدر بالا میرسه در خون خدا طوری هر چقدر میتونی دست رو بیار باز یا وجیها دست از بالای صبرت بشه میگن حاجت رو میده یا ابا عبدالله یا جعفر ابن محمد ایها الصادق یا ابن رسول الله یا حجة الله على خلقه یا سیدنا و مولانا انا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا هر کی هر چقدر گرفتاره همونقدر دست رو باید یا موسی بن جعفر حاجت داد ایها الکاظم یا ابن رسول الله یا حجة الله علی خلقه یا سیدنا و مولانا
إنا توجهنا واستجبنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها أيها الرضا رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها اشفع لنا تو الان باید گرفته باشی حاضرت تو یا وجیها أيها التقي الجواد يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستجبنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها اشفع لنا مستاجرا قرضدارا حاجتدارا يا وجيها اشفع لنا يا علي بن محمد أيها الهادي النبي ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستجبنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها آخر دعا یا خسته نباشی باید مطمئن بشی که گرفتی حاجتتو یا ابا محمد یا حسن ابن علی ایها الزکی العسکری یا ابن رسول الله یا حجت الله علی خلقه یا سیدنا و مولانا همه بخونن إنا توجهنا واستجبنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها
أيها القائم المنتظر المهدي يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستجبنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجة. تو رو خدا دستتو بیار بالا یا وجیها اشفع لنا از همه وجوده یا وجیها عند الله اشفع لنا یا سادتی و موالی إني توجهت بكم أئمتي وعدتي ليوم فقري وحاجتي إلى الله وتوسلت بكم إلى الله واستشفعت بكم إلى الله فاشفعوا لي عند الله واستنغزوني من ذنوبي عند الله فإنكم وسيلتي إلى الله وبحبكم وبقربكم أرجو نجاة من الله فكونوا عند الله رجائي يا سادتي يا أولياء الله صلى الله عليهم أجمعين ولعن الله أعداء الله الظالمين من الأولين والآخرين آمين يا رب العالمين.